قل الكلام خير من كثر الكلام، لا صار كثر الهرج ما به منفعة، ما يلحق اللي يمسك لسانه ملام، لا صارت الألسن سيوف مشرعة، ونقام بالمجلس ملاحة وانقسام، وعنت خيول الهرج لأهل اللعلعة، قهرت خيلي بالشكيمة والجام، أخاف ترميبي بوسط المعمعة. قهرت خيلي بالشكيمة والجام، أخاف ترميبي بوسط المعمعة، واصبر شوية لين ينزاح العسام، وميز اللي معه واللي ما معه، وانسان في المجلس عوذي بلا ثام، وضحت مجالسنا بعضها مسبعة، غيبة وهرج ما يقلط للحشام، مالي ومال الضيق وأنا بسعة، طويت حبلي بالمحالة طي خام، أبعد عن العدة الوبي والمشرعة، أعرف خراجي وأعرف اللي ما تسام، لو ربحها مضمون 10 ب4، وإن جاء رجال دلها دل الكرام، في مجلس ما فيه سب ومعه، ودارت علوم تروي كبود حيام، علوم السعد ما هي علوم ملمعة، أدلي الدلوي معرف يعين المقام، علم نسولف به وعلم نسمعه. أدلي الدلوي معرف يعين المقام، علم نسولف به وعلم نسمعه، دل المجالس علم ودروس ونظام، ما هي بالخبول الرجال مشرعة، حلو الكلام وزين جلسة واحترام، مكارم الأخلاق فيه مجمعة. هذا جوابي يا صحيبي والسلام، أبيات شعر مختمة وموقعة.